في 19 فبراير سنة 1901 اتولد طفل في الخرطوم بالسودان. محدش كان يعرف ان الطفل ده هيبقى أول رئيس لجمهورية مصر، محمد نجيب. رجل عاش بين المجد والخذلان، بين الثورة والعزلة، ورغم كده فضل اسمه محفور في ذاكرة المصريين. محمد نجيب اتولد لأب مصري ضابط في الجيش المصري وأم سودانية. كبر في بيئة عسكرية، وده خلى الانضباط والمسؤولية جزء من شخصيته من صغره. دخل الكلية الحربية واتخرج ضابط في الجيش، ومع مرور الوقت لفت الأنظار بشجاعته في المعارك. حرب فلسطين سنة 1948 كانت أبرز محطة في حياته العسكرية. اتصاب 3 مرات، وفي كل مرة بيرجع للقتال من غير ما يستسلم. علشان كده لقبوه الجنود بالأسد الجسور. في الحرب دي شاف بعينيه الفساد اللي كان مال الجيش: أسلحة فاسدة، قرارات عشوائية، دماء بتسيل من غير حساب. التجربة دي حفرت في قلبه إن مصر محتاجة تغيير حقيقي. لما قامت ثورة 23 يوليو سنة 1952 كان محمد نجيب هو الوجه العلني للثورة. الضباط الأحرار كانوا شباب صغيرين، كانوا محتاجين قائد كبير في السن ليه تاريخ عسكري وهيبة قدام الناس والجيش. اختاروه يكون الواجهة، وفعلا الشعب كله حط ثقته فيه. أول ما ظهر اسمه الثورة اكتسبت الشرعية. لكن بعد نجاح الثورة بدأ الخلاف. محمد نجيب كان بيؤمن بالديمقراطية والعودة للحياة النيابية والدستور، وكان شايف إن دور الجيش لازم ينتهي بعد الثورة. في المقابل جمال عبد الناصر وزملائه كان عندهم رؤية تانية: الحكم العسكري المطلق وبناء نظام جديد بقيادة الضباط. الخلاف وصل لدرجة الصدام، ومحمد نجيب اتعزل من منصبه سنة 1954 واتحط تحت الإقامة الجبرية 30 سنة تقريبا، منسي معزول، محدش بيسأل عليه. لكن الشعب ما نسيهوش، فضل في قلوب المصريين باعتباره الرئيس المظلوم. لكن الشعب ما نسيهوش، فضل في قلوب المصريين باعتباره الرئيس المظلوم. ورغم عزلة طويلة كان بيكتب مذكراته: كنت رئيسا لمصر، اللي حكى فيها بجراءة كل التفاصيل. في أغسطس سنة 1984 الرئيس حسني مبارك رفع الإقامة الجبرية عنه، لكنه كان خلاص كبر في السن وتعب، عاش آخر أيامه بعيد عن الأضواء. وفي يوم 28 أغسطس سنة 1984 غاب محمد نجيب عن الدنيا، بس التاريخ أنصفه بعد وفاته. في 2013 اتسمت أكبر قاعدة عسكرية في مصر باسمه، قاعدة محمد نجيب العسكرية، تكريما للي اتظلم سنين. محمد نجيب ما كانش مجرد أول رئيس لمصر، ده كان ضمير الثورة. رجل حلم بدولة ديمقراطية حقيقية، ودفع تمن حلمه عزلة طويلة، لكنه عاش ومات رافع راسه، وفي قلوب المصريين لسه صوته بيردد: أنا ضحيت عشان بلدي، ومفيش أغلى من مصر.